اخوان لاحظوا معايا هاد الفكرة اللي دارت السيد هذا، الصراحة زويونه الاخوان، وغيستافدوا منها بزاف البناية وكاع الصناعية تقريبا. فكرة ناضيه الاخوان وغادي تنفعكم بزاف. ها انت هاد الفكرة هادي، الناس اللي كيبغيو يسدو هكا شي شقاق ولا شي حاجة هكا في الحيط، خدامه ليهم 100%. لاحظوا معايا، ها انتم جاب داك السطل قطعو دار فيه ديك اللعيبة. ها انت pistolet ناضي الاخوان، ها انت الشقاق في الدار خدامه ليهم 100%. ها هو دار التجربة. ها انتم بحال دابا هذا اللي داير هاد العجنه في الميكا وجالس كيدوزها في دوك الشقاق، واش ما تخدملوش هاد الفكرة هادي مزيان؟ احسن من هاد الميكا ثقيل بقى تعمر عاد بالملاسه وسد عليها، هي الميكا تقطعات. ها هي اللهم غير هذيك اللعيبة تكون عندك بحال هادي، في البلاصة غادي تزرب عليهم. ها انت باق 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 دوزهم في البلا وكتفيني، هي ماشي بحال هادي كتخليك داك البغلي تما خصك تمسحو، غادي تولي مجلخ داكشي كامل. يا اخوان عجبكم الفيديو ما تنساوش المتابعة و j'aime و commentaire. ها انتم لاحظوا معايا عاوتاني هاد الفكرة اللي دار هاد ال soudeur هادي ناضيه. هاد الفكرة غادي تنفع عاوتاني السوادريه بزاف. شوف ما شاء الله الفكرة والابداع كيفاش داير. ها انت بقى يزير بها الحديد بلا ما يشد معاه حتى شي واحد. ها انت بقى هي مزيره دابا يسودي ويكودي كي بغا. فكرة الصراحة ناضيه الاخوان، اللهم بارك. يا الاخوان عجبكم الفيديو ما تنساوش المتابعة و j'aime و commentaire.